الاخوان، كنت كندور في فيسبوك وما يطلعوا على شي تصاور وفكروني في شي ايامات، فهمتي؟ وقلنا والله تنهضروا عليهم قسما بالله. هما هاد الناس هادو هما غاديين للجبال. هما دابا مع راسهم اش كيقولوا مع راسهم؟ دابا هما كيقولوا الا مشينا للجبال دوك الناس باقيين اميين، فهمتي؟ غنضحكوا عليهم. هذوك الناس راه ما غاديش تضحكوا عليهم، كلشي عاق وفاق بكم. انت صاحبي كتبيع راسك ب 200 درهم، راه حمار حمار ما بقى ساوي 200 درهم، حمار وهو ما ساويش 200 درهم. وهذا بالضبط اللي كتلقاه غادي في هذه البلاصة هذه وغادي داي دوك الوراق وهزهم في ديك السخونيه والصعودات، كتلقى كيشد الصف في السبيطار، كيشد واحد الصف كبير في السبيطار وعمرو يسالي داك الصف هو يموت وكيتسنى، فهمتي؟ لان بحال هذا النوع خائن. بعدا هذا خائن راسو وخائن الوطن. اول حاجة بعدا هذا خان راسو وخان الوطن، لانك باش تجيب واحد تجيب شفار ما عارف حتى واحد، فهمتي؟ باش تجيب شفار باش يضحك عليها الناس باش تشد 200 درهم، انت بعتي راسك ب 200 درهم، حمار قلت لك وما ساويش 200 درهم، حمار داير 1000 درهم.